اكيد المسلسل مال موي سوف المجاهد واصل. نبلش وياكم من هذا الحدث. صبوه الرابر بيتهم بالانبار. هاي شنو ولك؟ دبلو منو هذا دلو؟ هذا صوتي يا بعد قلبي. هنا ايش قلت له؟ عمر 60 لا امك هنيك وانا على ابوك لا ابو شهداك جايك. هذا وين حبي؟ صدق 60 شنو؟ والزوج يسوي نفسه ما يعرف ذن السواليف. هنا جيت اتهيكلت عليه على البصمة. هذا وين؟ هذا هو المعين يا صيد كلب ابن الكلب، وين اعرفك اني؟ تعال بصم تعال. شنو اسمك؟ عبد الرحمن. وانا على ابوك لا ابو حتى عبد الرحمن، اضربك بعيارة اخليك تشتري من الدكان. ابن بلعت العيار انا سرسر وسكران، اضربك بعيارة تكلك طيز والهون، اخلي عيار بنص كيس. بعد قلبي هذا الشد قدامكم وهذا التبصيم ونترككم وياه. وصارت احداث شويه، طبونا اثنين من نعرفهم، واحد اسمه ابو الاكبر وواحد اسمه ابو عذاب، وبصموا عليهم صوفة حقارة ابن الكوت وجعفر يسكو كبير بغداد. وقدامكم التبصيم يا عمري. هذا الشر صبوح الرابر الحدث. والطايح نشيله امي يوم شيله سمرة لك حيله. اصعد يا ماش، ادفع بطيز امك الفراش، ادفع بطيز امك الماش، ادفع بطيز امك الراشي، ادفع بطيز امك الكاشي. يا ماش وراشي ابن القهوة. السرمايك يا بعد قلبي الى يوم فرق الشقاوات، وهذا الخضوع ينزل باسم الشقاوات. اول حدوث صبيح ابن الانبار الحدث ابن الحدث، امه نيشا كتله بالنهار وين ما اشوفه يقمز. ثاني حدوث هذا شو اسمه ابو عذاب ما ادري ابو الاكبر اعرف كيس امه بس يقمز. دبل تشو. قلبي لهنا تنتهي حفلتنا لهذا اليوم. دبل تشو.